Donc, la vidéo est réservée pour l'explication de la partie de la politique monétaire 2 اللي ما تسجلاتش في اللايف اللي فات. Alors, cette vidéo c'est simple. نشوفوا شنو هما les parties اللي ما كانوش abordées. وصلنا exactement في le système financier اللي هي la deuxième partie de la politique monétaire. في le système financier شنو خصنا نضبطوا exactement هو ان الفينانسمون كيدار يا اما في لا بنك يا اما الفينانسمون كيدار في لا بورصه. هادو هما les deux milieux où on peut faire le financement. Le financement de la banque, qui est la finance indirecte, c'est d'abord la banque ou le client qui est un intermédiaire, ou le financement de la bourse, qui est la finance directe. C'est quand on achète des actions d'une entreprise, qu'on finance directement de l'entreprise. Ce que nous avons besoin de faire la partie, ou surtout la partie de la bourse. La bourse, la bourse il fonctionne bien. كنشوفوا ce qu'on appelle les indices boursiers ولا المؤشرات ديال البورصه. هاد les indices boursiers هما جوج ديال الانواع. كاين les indices اللي مصوبهم المغرب اللي هما مازي والثاني الانديس ديال مادكس. وكاينين des indices اللي المغرب دار كونفونسيون مع une bourse étrangère اللي هما FTSE 15 و FTSE All Liquid. اول حاجه شنو الفرق ما بين هاد لي 4 انديس؟ مازي هو ان انديس اللي كيحسب لينا لا فارياسيون ديال كاع لي زاكسيون اللي كاينين في لا بورس. دونك هنا غنكتبوا لا فارياسيون دو توت لي زاكسيون ا لا بورس. باغ كونطخ الا قلنا الانديس ديال مادكس كيحسب لينا لا فارياسيون غير ديال لي زاكسيون لي بلوز اكتيف. دونك فارياسيون des actions les plus actives. شنو هما les actions les plus actives؟ هما les actions اللي كيتباعوا كيتشراو بواحد لا cadence très importante. Variation des actions les plus actives. هذا بحال اللي كيعطينا une vision ديال تقريبا 100% ديال لا بورس، وهذا كيعطينا une vision ديال 100%، وهذا كيعطينا une vision ديال تقريبا 60%. حيت غير les actions اللي كيتباعوا كيتشراو بان نيفو important. اما لو FTSE 15 هو ان انديس اللي كيعطينا لا فارياسيون ديال 15 actions les plus actives. 15 actions les plus actives. اما FTSE All Liquid c'est la définition ديالو بحال مازي حتى هو كيعطينا la variation de toutes les actions à la bourse. Voilà. هذه بالنسبه لا بارتي ديال لو سيستيم فينانسيي في لا بوليتيك مونيتير. دابا غندوزو لي انسترومون و لي اوبجيكتيف ديال لا بوليتيك مونيتير. نديرو هذه بحال هكا غنمشيو لي انسترومون لي اوبجيكتيف ديال لا بوليتيك مونيتير. Donc la partie d'abord il y a les instruments et objectifs de la politique monétaire. بالنسبه لهاد لا بارتي هذه باش نريزوميها d'une manière très simple نقدروا نديروا un petit tableau باش يحاولوا ولا un schéma. L'état bien sûr ça تشوف la situation de la liquidité. L'état كتراقب la situation de la liquidité. اما غتلقى ان في لو مارشي مونيتير كاينين الفلوس بزاف، اما غتلقى في المارشي مونيتير كاين الفلوس شويه. يعني اما غتلقى لا سور ليكيديتي يا اما الدوله غتلقى لا سو ليكيديتي. شنو الفرق اللي كاين ما بين لا سور ليكيديتي ولا سو ليكيديتي؟ لا سور ليكيديتي هي ملي كيكونوا الفلوس بزاف في لو مارشي، يعني كنقولوا اكسيدون دو ليكيديتي، ولا سو ليكيديتي هي ملي كيكون ان ديفيسيت دو ليكيديتي، يعني ان بوزون دو ليكيديتي. صافي دير ان لي بانك ما عندهمش فلوس بزاف. في كل سيتوياسيون الدوله كتادوبتي واحد لا بوليتيك. علاش كتادوبتي واحد لا بوليتيك؟ حيت هنا ملي كتكون لا سور ليكيديتي كيكونوا جوج ديال المشاكل. الفلوس كثيره كتسيركولي بزاف في المارشي، دونك اوتوماتيكمون غيكون عندنا لا دوموند طالعه، ولا كانت لا دوموند طالعه غيتزادوا لي بري وتكون عندنا لانفلاسيون. اوتوماتيكمون ملي كيتزادوا لي بري ليطا كتكون كتاكسبورتي قل وكتامبورتي كثر، يعني غيتزاد العجز التجاري سكون ابل لو ديفيسيت كوميرسيال. اما بالنسبه لاسو ليكيديتي هي اون سيتوياسيون اللي كتكون فيها الفلوس قليله، وهادشي كيخلي ان لي كريدي كيكونوا قلال، كتنقص لا كروسونس وكتنقص حتى لا برودكسيون. دونك هنا اوتوماتيكمون شنو يكون عندكم؟ بيس دو لا كروسونس ايكونوميك، و اوتوماتيكمون غينقص حتى لا كرياسيون دومبلوا، اي بار لا سويت غيتزاد الشوماج وغيتزاد الشوماج. هنا شنو هي لا بوليتيك ادوبتي؟ بيان سور ليطا هنا ما غاديش تبقى كتشوف il ne va pas rester bras croisés، خصها دير لانترفونسيون ديالها. دونك باش دير لانترفونسيون ديالها هنا غدير بوليتيك دو ريغور دو ستوب
ça stopper l'inflation, ça stopper le déficit budget commercial. هنا لا نديرو politique de gaou اللي كتسمى politique de relance اللي الدولة شنو خصها دير خصها تطلع على création d'emploi وتطلع على croissance économique. Bien sûr كل politique إلا عندها un objectif كيتسمى l'objectif final ولا كنقولوا les objectifs finaux. شنو هما الأهداف النهائية بالنسبة للدولة هنا؟ أول objectif بالنسبة للإيطا هو أنها خصها دير la réduction ديال l'inflation. والدوزيام objectif بالنسبة للإيطا هي أنها دير réduction ديال le déficit commercial. هذه بالنسبة les objectifs finaux. هنا من بعد les objectifs finaux de la politique de relance l'État خصها تطلع la croissance donc augmentation de croissance. Automatiquement l'État خصها créer l'emploi une augmentation de création d'emploi. هادو les objectifs finaux. باش نوصلوا لهاد les objectifs finaux كندوزو des objectifs intermédiaires. دونك شنو هما هاد les objectifs intermédiaires بحال دابا حنا بغينا نمشيو لمراكش خصنا ندوزو بار كازا. دونك باش نوصلوا لهاد les objectifs finaux خصنا نوصلوا des objectifs intermédiaires. شنو اللي خلى ان يكون عندنا مشكل ديال الانفلاسيون هو ان لا ماس مونيتير طالعه خصنا نهبطوا لا ماس مونيتير. دونك هنا l'objectif intermédiaire نديرو بيس دو لا ماس مونيتير. وباش نقسم لا ماس مونيتير ونقسم لي كريدي خصنا نغليو لو طو دانتيري. دونك لوبجيكتيف انترميديير الثاني هو لوغمونطاسيون ديال لو طو دانتيري. وباش نقصوا من الديفيسي كوميرسيال ونشجعوا الصادرات خصنا ضروري شنو نديرو خصنا نقصوا من لو طو تشونج يعني خصنا نرخصوا الدرهم باش لي برودوي ديالنا يوليو موان شير. هذه بالنسبه لي زوبجيكتيف انترميديير ديال لا بوليتيك دو ريغور. بالنسبه لا بوليتيك دو ريلانس شنو غدير ليطا غدير العكس. هنا الفلوس قليله خصها تزيد في لا ماس مونيتير اوتوماتيكمون خصها تنقص من لو طو دانتيري باش يتزادوا لي كريدي وتزاد لا ماس مونيتير ونكرييو لي زومبلوا. دونك هادو هما لي زوبجيكتيف انترميديير. بقات لينا اخر بارتي في الدرس باش نحققوا هاد لي زوبجيكتيف فينو هاد لي زوبجيكتيف انترميديير كيخصنا دي زانسترومون اللي كديرهم ليطا. عفاكم هاد لي زانسترومون خصكم تكونوا حافظينهم. كاينين 6 ديال لي زانسترومون 1 2 3 4 5 6. شنو هما هاد لي زانسترومون ساهلين؟ الانسترومون الاول هو لو طو ديريكتور. لو طو ديريكتور هو لو طو باش بنك المغرب كتسلف لي بنك. هاد لو طو ديريكتور العلاقه ديالو مع لا ماس مونيتير هي علاقه معكوسه سي اون ريلاسيون انفيرس. فين ما كنطلعوا لو طو ديريكتور كتنزل لا ماس مونيتير وهذه هي الريغور. وفين ما كنهبطوا لو طو ديريكتور كتطلع لا ماس مونيتير وهذه هي الريلانس. دونك هذه ريغور وهذه ريلانس. دوزيام انسترومون سميتو لا ريزيرف اوبليغاتوار. لا ريزيرف اوبليغاتوار هي الفلوس اللي لي بنك حاطينها عند بنك المغرب. يا اما لا ريزيرف اوبليغاتوار كتطلع يا اما كتنزل. الا بنك المغرب طلع لا ريزيرف اوبليغاتوار كتنزل لا ماس مونيتير والا بنك المغرب هبط لا ريزيرف اوبليغاتوار كتطلع لا ماس مونيتير. الانسترومون الثالث هو سوابس دو شونج. والسوابس دو شونج الدوله كتبيع ولا كتشري الدوفيز. يعني اما غادي دير فون ديال الدوفيز يعني بنك المغرب غتبيع الدوفيز لي بنك وتاخذ من عندهم الدرهم غتنزل لا ماس مونيتير. يا اما بنك المغرب غتشري الدوفيز من عند لي بنك وغتعطيهم الدرهم وغتطلع لا ماس مونيتير. الانسترومون الرابع بحالو بحال سوابس دو شونج هو ما غنبيعوش الدوفيز غنبيعو لي تيتر. هذا سميتو بونسيون ليفري. بونسيون ليفري الدوله حتى هي غدير اما فون ديال لي تيتر يا اما غدير لاشا ديال لي تيتر. الا باعت لي تيتر بيان سور غتنزل لا ماس مونيتير. الا شرات لي تيتر غتطلع لا ماس مونيتير. بقى لينا الانسترومون الثالث الخامس والسادس هو لوبن ماركت. وهنا الدوله كتبيع ولا كتشري لي بون دو تريزور اما غدير فونت اما غدير اشا. الا دارت الدوله فونت ديال لي بون دو تريزور شنو كيوقع؟ اوتوماتيكمون كتهبط لا ماس مونيتير. ولا الدوله شرات لي بون دو تريزور كتطلع لا ماس مونيتير بيان سور. اخر تكنيك هي لي زافونس اي ريبريز. هنا الدوله يا اما غتسلف يا اما غادي تسلف. الا الدوله بغات تطلع لا ماس مونيتير كدير انجيكسيون دي زافونس. ولا الدوله بغات دير بيان سور وتنقص لا ماس مونيتير كدير ريبريز دي زافونس ولا ريبريز دو ليكيديتي. لانجيكسيون ديال لي زافونس كتطلع لينا لا ماس مونيتير
ولا reprise de liquidité كتهبط لنا la masse monétaire. Donc في l'examen شنو الاسئله اللي يقدروا تحطوا في هذه لابارتي؟ الا قال لكم relever un instrument غتخرجوا واحد من هاد 6 instruments. الا قالوا لكم خرجوا اون اكسيون غتقلبوا على الجمله كامله اللي كاينه في النص، بحال مثلا ليتا اوغمونتي لو تو ديريكتور دو 2%، هذه اكسيون. ولكن الا قال لكم انسترومون غتاخذوا غير لو تو ديريكتور. يقدروا يقولوا لكم relever un objectif intermédiaire، اما لا ماس مونيتير، اما لو تو دانتيري، اما لو تو تشونج. يقدروا يقولوا لكم relever un objectif final، واحد من هادو préciser type de politique، اما relance اما rigueur. يقول لك préciser la situation de liquidité، غتقولوا sur liquidité ou la sous liquidité، وهذه هي لا بارتي ديال لا بوليتيك مونيتير.